السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل محمد. اليوم راني جبت لكم أقوى مشروع. أنا عندي 2 مترات نطويها قدامكم ونشوف شحال تخرجنا من مخدة. شوفي نحلو، شوفي هي على 2 نعاودو نطوها على 4. ديريها نيشان الحافة هذه، هذا راه زيادة. واحد 50 سنتيم هذه. نقيسو الطول شحال فيه، شحال نديرولها. ندير لها 72. نديرو العلامة. نعاود نقيس من هذا الحافة، نقيس 72. نجيب المسطره ونسطر بالزاويه القائمه هكا باش الخط يجيك النقطه مع النقطه ونديرو الخط. نعاود نجبد هنا ونحط المخده تاعي هذه اللي فصلت. هي راها مطويه كيما هاك ومنا مطويه، انت ما تكلعش منا. فرقي هنايا وين راها محلوله، هذه وين راها محلوله تكون عندك وحده مبلعه وحده، وهذو 2 محلولين. هنا تحليها. عندي هنا 2 مخايط. شوفي وحده 2 نوخروه. هادو نخيطوهم وتشوفوها معايا في الماشينه كيفاه نخيطوهم. حنا جاي نخيطو. شوفي السلسله انا ركبت لها البزين. وشرو السلسله نتاع ميط باش تجيكم حاجه رخيصه. شوف هي القطعه تاعنا تحكميها هكا على 2، تحكميها على 2. شوف هنا قادي. شوفي معايا، ها هي نحكمو منها ونحكمو منها. انت بغيتي قيسي هكا بيدك، بغيتي قيسي بالمتر، حنا نقيسو بالمتر هنا ونعاودو منها. هنايا تجي السلسله، يعني السلسله درتها على حسابها. شوفي اللي خلى زياده. شوفي ها هي 100 سنتيم وها هي النقطه نتاع 8 سنتيم، يعني خلى زياده واحد سنتيم ونصف زياده منا وواحد ونصف منا. نجيو هنا نحط. شوفي نعاودو نخيطو هنايا.
شوفي حنا خيطنا، نجو نقلبو. شوفي ها هي حنا خيطنا، شوفي ها هي الخياطه، تخلي واحد سنتيم زايد وتحطيها هنايا. هاد السلسله تجي نيشان الخياطه، شوفي وترفدي، شوفي ترفدي سنتيم هكا تلويه لتحت، وتجي السلسله كيما هكا، تحطي الخياطه تاعك على السلسله وتجي تخيطي، تجي تخيطي كيما هاك حتى الاخير. شوفي الا ما عرفتيش حكمي بلي زيبات، شوفي هيا تلوي سنتيم اللي خيطناه الجهه هذه، وهنا ينطوى هذاك السنتيم، حنا نطووه بيدينا هاك ونديرو له هاك، ونحطو القماش تاعنا فوق السلسله هكا، ندرقو السلسله طو قماش ونحطو فوق السلسله هكا، ونغطو السلسله ونخيطو في الجنب تاع السلسله، نحطو الصباط ونخيطو حتى الاخير. عاودي انتي منا شويه بعدي تشيري فما وديري هاك، انتي بعدي الخياطه تاعك، بعدي هكا الخياطه تاعك وحكمي السنتيم تاعك هكا وطويه وتحطيه فوق السلسله هكا. شوفي معايا، شتي هذا الجهه تاع الصباط، الجهه اليسرى هذه تجي فوق السلسله هكا، تجي فوق السلسله، وهذا والابره تجي هنايا، تجي هنا في الحافه تاع السلسله هنايا، وانتيا تبقي هكا تحطي كيما هاك تطوي وتعاودي تحطي هكا وتجي تخيطي. ها هو الراس نتاع الصباط الايسر ويجي فوقه. انتي لا عندك الصباط نتاع واحد ديري الصباط، انا عندي وبغيت باش نعلمكم في هذا. ونجرب بزين هذا نجروه لهيه مور الصباط وتحطي. احنا وصلنا هنايا، شوفي وصلنا للخط نتاع الخياطه، ها هو تبدي الصباط وتجي تحطي السلسله الاخرى وتجي هكا تجيبيها نيشان الخياطه. شوفي تجيبيها نيشان الخياطه مع السلسله باش يجو متقادين، تحطي الصباط وتخيطي هكا. نعاودو نبدو الصباط ونعاودو ندورو، شوفي نعاودو ندورو، ها هي حنا خيطنا، نعاودو نفس العمليه اللي درناها في الجهه الاخرى. تعاودي تطوي داك السنتيم تطويه، نعاودو المخده تطوي داك السنتيم وتجي كيما اللي درنا، تحطيه فوق السلسله هكا وتحطي الصباط وتخيطي. هنا نرجو الصباط ونجرو البزين تاعنا، نعاودو نجو هاك ونخيطو نفس العمليه. نتيا تكوني على بعد، نتيا ديري داك السنتيم على بعد هكا، تحطيها هكا وتخيطي. هيا شوفي السلسله تاعنا كيفاش جات قد نقلو هذا الخيط. شوف هاهي حنا كي حكمنا القياس تاعنا جينا قد شوفي السلسله تاعنا كيفاش جات. نحطو الابره ونعاودو ندورو ونربطوها هنايا هكا. شوفي السلسله، نوريك السلسله كيفاش جاتنا، ها هي
شوفي السلسله، شوف ها هي السلسله تاعنا. شوف نعاودو نحلوها ونجيو نقلبو باش نخيطو الجوانب. شوف شي هاد الخياطه اللي خلينا تاع 8 سنتيم منا ومنا، حنا غير خليناها، حنا ما طويناها ما والو. حنا دوك نجو نطوها كيما هكا باش هذوك الخيطان ما ينوضوش. نطوها ونخيطو، نطوها غير الخياطه اللي خيطنا، ما تزيديش على الخياطه، خاطر كون تزيدي على الخياطه تجي مشكومه. تجي هنا تحبسي تدي الصباط وتخيطي هذا الجانب. نعاودو الجهه الاخرى نفس العمليه، ها هي نطو هنايا ونجو هكا غير طيه صغيره. شوفي حنا خيطنا، ها هي حنا خيطنا. شوفي هنا طوينا باش ما تقعدلناش نايضه، وخيطنا منا نجو نقلبو. ها هي السلسله تاعنا نحلوها ونجو نخرجو هادو الزوايا هادو، نخرجوهم هكا باش يجونا تحوفين ويجو شابين. ها هي المخده تاعنا. واش نديرو؟ نجو نربطو هكا صاير داير هاد الحواف منا، نحركمو على حساب 3 سنتيم، على حساب 3 سنتيم. انت عينك هي ميزانك، ديري 3 سنتيم هكا وفوتي. بعد السلسله هكا تبدي وديريها صاير داير. شوفي حنا كملنا، هاهي شوفي المخده تاعنا قداه جات، شوفي جات شابه. شوفي انايا دوك نكمل المخايد اللي راهم باقيين لي ان شاء الله ونوريهم لكم واجدين. شوفوا هنا الترتيب تاعهم كي جا، راني عمرتهم لداخل، عمرتهم مخده. تكون انتي خيطتي مخده وعمرتيها بلاواط ولا بصوف وعمريها. ديري المشروع ان شاء الله فيه ربح كبير. انا نقول لك سومه وانتي شوفي تزيدي عليها ولا تنقصي عليها. انا نقول لك بيعي ب25 حتى ل30 الف، انتي اختيار تاعك. نتمنى لك ان شاء الله تكون في حسن ظنكم هذه الطريقه ان شاء الله، ونتمنى لكم كاع البنات يطبقوها. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.